السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي إخواني أخواتي، ومرحبا وألف مرحبا. حنا على المشارف ديال مدينة بن قرير، يعني في الربعين ديالها. مرحبا بينا عند الناس بن قرير، والناس بن قرير عزاز وغاليين. وش نقول لكم، هاد القطعة من التراب الوطني عزيزة على قلبنا بحال أي قطعة في الجغرافيا ديال المغرب. وبن قرير ما كتقلش قيمة على أي مدينة في المغرب. وتحياتي للمغاربة كاملين والناس بن قرير والساكنة بن قرير. وحنا خوتي تحسننا الشرف أننا نحييو الرحيم ببلادنا الغزالة. تحياتي للناس بن قرير. شنو كتقول على بن قرير السي برادر؟ بن قرير مدينة زوينة، ولا باش كتميز ب la gendarmerie، ومدينة عسكرية. مدينة عطاتنا الرجال، عطاتنا الرجال، وحنا دايرين باسيو فيها، دايزين منها الوجهة ديالنا اللي هي أراضي الجنوب، الصحراء المغربية. وهاد الرحلة بديناها من مدينة مكناس، ورحنا غادي نكمل إن شاء الله بحول الله، نوصلوا بخير وعلى خير للوجهة ديالنا. اللهم يسر ولا تعسر اخوتي، عاونونا بالدعوات. وهاد الوجهة راه ان شاء الله الرحمن الرحيم النهاية ديالها الكركارات، وحنا لا هابطين الكركارات، هابطين على قبل المغاربة وعلى الامن القومي لبلادنا وعلى الوشايه اللي كت اللي كنزلنا بها ودنينا هاد الابواق ديال النظام الوظيفي، النظام ديال الكبرانات. مرحبا مرحبا معنا وتحياتي لكم. وبن قرير هي كترحب بينا وترحب بكم. اللهم صل وسلم على الحبيب رسول الله في هذا المحتوى بالضبط. تحياتي لكم، وعاونونا ب les j'aime وعاونونا ب abonner. اللهم صل وسلم على الحبيب رسول الله. وتحياتي les amis كاملين، les amis و la famille. السلام عليكم.